كيفية استخراج الملح أو مراحل استخراج هذا الملح ووصوله إلى منازلنا. استخراج يعني الملح، استخراج الملح للأكل. أيوه. ولا كيف يتم في الأكل. كيف يتم استخراجه من البحر. أيوه، المراحل. من المرحلة الثانية من البحر إلى من البحر ثم إلى نعني ناكله في البطون، في الخبز والدقيق. كيف تستخرجونه أنتم هنا في هذا المشروع؟ كيف تخرجونه من البحر؟ كيف يتم ذلك في تلك المنطقة عبر المضخات حسب ما حدثتنا قبل؟ من المضخة يجي. المرحلة الأولى كيف؟ المرحلة الأولى من أين؟ من المضخة إلى المرحلة الثانية. إلى أين بالضبط تكون المرحلة الثانية؟ إلى الثالثة. المرحلة الثانية ماذا يتم في المرحلة الثانية؟ الملح.